الله بالخير. تلعبون ورق مثل كل يوم مو؟ اي. بعد محتاجين شيء؟ سلامتك حبيبي جلال، هاي اللعبة ما سواها، ليش ما نلعب مرة هم؟ يلا. جلال، كافي لعب، خسرت موبايلك، خسرت فلوسك، لا تنكس راس ابوك قدام العالم. جلال، هسه انا غلبتك موبايلك وفلوسك، وعندي مقترح له، لعب داس، اذا فزت علي ارجع لك غراضك، واذا فزت عليك تعطيني اختك. ها، اختي؟ اي، موافق. لهالدرجة وصلت بيك تبقى اختك على مود اللعب؟ مهدي، حيدر، راح اخذكم لابوه واريدكم شواهد على كل اللي صار. ان شاء الله جايب لك ربع علي. عمي، ما الك كل مرة يمي، كم مرة حاكيتك وكم مرة طردتك؟ عمي، المرة اللي ما اعطيتني اياها وطردتني فزت عليها بالرهان. ابويا انهجم بيتي، يا ابويا انهجم بيتي. ولك جلال، ولك لكست راسي جلال.